بسم الله الرحمن الرحيم. فهذه منظومة رشف الشمول من سلم الوصول، وهي اختصار لمنظومة سلم الوصول إلى علم الأصول في العقيدة واتباع الرسول للعلامة الشيخ حافظ الحكمي رحمه الله. قال الناظم رحمه الله تعالى: مقدمة. أبدأ بسم الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أحمده سبحانه وأشكره، ومن مساوي عملي أستغفره. وبعد إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص ألا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن، من جل عن عيب وعن نقصان. وأن خير خلقه محمدا، من جاءنا بالبينات والهدى، رسوله إلى جميع الخلق بالنور والهدى ودين الحق. صلى عليه ربنا ومجدا، والآل والصحب دواما سرمدا. وبعد هذا النظم في الأصول لمن أراد منهج الرسول. مقدمة تعرف العبد بما خلق له وبأول ما فرض الله تعالى عليه. وكون التوحيد ينقسم إلى نوعين، وبيان النوع الأول وهو توحيد المعرفة والإثبات. اعلم بأن الله جل وعلا لم يترك الخلق سدى وهملا، بل خلق الخلق ليعبدوه وبالإلهية يفردوه. أول واجب على العبيد توحيدهم للخالق المجيد، إذ هو من كل الفروض أعظم، وهو نوعان أيا من يفهم. إثبات ذات الرب جل وعلا، أسمائه الحسنى صفاته العلى، وأنه الرب الجليل الأكبر، الخالق البارئ والمصور، الأحد الفرد القدير الأزلي، الصمد البر المهيمن العلي، على علو صفة وذات، جل عن العيوب والآفات. فهو له العلو والفوقية على عباده بلا كيفية، ومع ذا مطلع إليهم بعلمه مهيمن عليهم. كلم موسى عبده تكليما، ولم يزل بخلقه عليما. والقول في كتابه المفصل بأنه كلامه المنزل على الرسول المصطفى خير الورى، ليس بمخلوق ولا بمفترى. جلت صفات ربنا الرحمن عن وصفها بالخلق والحدثان. وقد روى الثقات عن خير الملا بأنه عز وجل وعلا في ثلث الليل الأخير ينزل، يقول هل من تائب فيقبل. وأنه يجيء يوم الفصل كما يشاء للقضاء العدل. وأنه يرى بلا إنكار في جنة الفردوس بالأبصار، رؤية حق ليس يمترونها، كالشمس صحوا لا سحاب دونها. وكل ما له من الصفات أثبتها في محكم الآيات.
وكل ما له من الصفات أثبتها في محكم الآيات أو صح فيما قاله الرسول فحقه التسليم والقبول. نمرها صريحة كما أتت مع اعتقادنا لما له اقتضت من غير تحريف ولا تعطيل وغير تكييف ولا تمثيل، بل قولنا قول أئمة الهدى طوبى لمن بهديهم قد اهتدى. وسم ذا النوع من التوحيد توحيد إثبات بلا ترديد. فصل في بيان النوع الثاني وهو توحيد الطلب والقصد، وهو معنى لا إله إلا الله. هذا وثاني نوعي التوحيد إفراد رب العرش عن نديد، أن تعبد الله إلها واحدا معترفا بحقه لا جاحدا، وهو الذي به الإله أرسل رسله يدعون إليه أولا، وأنزل الكتاب والتبيان من أجله وفرق الفرقان، وقد حوته لفظة الشهادة فهي سبيل الفوز والسعادة، فإن معناها الذي عليه دلت يقينا وهدت إليه، أن ليس بالحق إله يعبد إلا الإله الواحد المنفرد بالخلق والرزق وبالتدبير جل عن الشريك والنظير، وبشروط 7 قد قيدت وفي نصوص الوحي حقا وردت، فإنه لم ينتفع قائلها بالنطق إلا حيث يستكملها العلم واليقين والقبول والانقياد فادر ما أقول، والصدق والإخلاص والمحبة وفقك الله لما أحبه. فصل في تعريف العبادة، وأن من صرف منها شيئا لغير الله فقد أشرك، وأن الشرك ينقسم إلى قسمين أصغر وأكبر. ثم العبادة هي اسم جامع لكل ما يرضى الإله السامع، وصرف بعضها لغير الله شرك وذاك أقبح المناهي، والشرك نوعان فشرك أكبر به خلود النار إذ لا يغفر، وهو اتخاذ العبد غير الله ندا به مسويا مضاهي، يقصده عند نزول الضر لجلب خير أو لدفع الشر. والثاني شرك أصغر وهو الرياء فسره به ختام الأنبياء، ومنه إقسام بغير الباري كما أتى في محكم الأخبار. فصل من الشرك التبرك بشجرة أو حجر أو بقعة أو قبر أو نحوها يتخذ ذلك المكان عيدا. هذا ومن أعمال أهل الشرك من غير ما تردد أو شك ما يقصد الجهال من تعظيم ما لم يأذن الله بأن يعظما، كمن يلذ ببقعة أو حجر أو قبر ميت أو ببعض الشجر متخذا لذلك المكان عيدا كفعل عابد الأوثان. فصل في بيان حقيقة السحر وحد الساحر، وأن منه علم التنجيم وذكر عقوبة من صدق كاهنا. والسحر حق وله تأثير لكن بما قدره القدير، واحكم على الساحر بالتكفير وحده القتل بلا نكير. هذا ومن أنواعه وشعبه علم النجوم فادر هذا وانتبه، وحله بالوحي نصا يشرع أما بسحر مثله فيمنع، ومن يصدق كاهنا فقد كفر بما أتى به الرسول المعتبر. فصل في كون الإيمان يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية،
وأن فاسق أهل الملة لا يكفر بذنب دون الشرك إلا إذا استحله، وأنه تحت المشيئة. إيماننا يزيد بالطاعات ونقصه يكون بالزلات، والفاسق الملي ذو العصيان لم ينفع عنه مطلق الإيمان، لكن بقدر الفسق والمعاصي إيمانه ما زال في انتقاص. ولا نقول إنه في النار مخلد، بل أمره للباري تحت مشيئة الإله النافذة، إن شاء عفى عنه وإن شاء أخذ بقدر ذنبه، وللجنان يخرج إن مات على الإيمان. ولا نكفر بالمعاصي مؤمنا إلا مع استحلاله لما جنى. فصل في معرفة نبينا صلى الله عليه وسلم وتبليغه الرسالة وإكمال الله لنا به الدين، وأنه خاتم النبيين وسيد ولد آدم أجمعين، وأن من ادعى النبوة من بعده فهو كاذب. نبينا محمد من هاشم إلى الذبيح دون شك ينتمي، أرسله الله إلينا مرشدا ورحمة للعالمين وهدى، مولده بمكة المطهرة، هجرته لطيبة المنورة. بعد 40 بدأ الوحي به، ثم دعا إلى سبيل ربه. 10 سنين أيها الناس اعبدوا ربا تعالى شأنه ووحدوا، وكان قبل ذاك في غار حراء يخلو بذكر ربه عن الورى. وبعد 50 من الأعوام مضت لعمر سيد الأنام، أسرى به الله إليه في الظلم، وفرض ال5 عليه وحتم. وبعد أعوام 3 مضت من بعد معراج النبي وانقضت، أوذن بالهجرة نحو يثرب، مع كل مسلم له قد صحبا. وبعد أن بلغ الرسالة واستنقذ الخلق من الجهالة، وأكمل الله له الإسلام، وقام دين الحق واستقام، قابضه الله العلي الأعلى سبحانه إلى الرفيق الأعلى. وكل من بعده قد ادعى نبوة فكاذب فيما ادعى، فهو ختام الرسل باتفاق، وأفضل الخلق على الإطلاق. فصل في من هو أفضل الأمة بعد الرسول صلى الله عليه وسلم، وذكر الصحابة بمحاسنهم والكف عن مساوئهم وما شجر بينهم. وخير ذي الأمة بعد المجتبى أصحابه، بذلكم صح النبأ. وخيرهم ترتيبهم كما يلي، صديق الفاروق عثمان علي، ثم السكوت واجب عما جرى بينهم من فعل ما قد قدرا، فكلهم مجتهد مثاب، وخطئهم يغفره الوهاب. فصل في وجوب طاعة الولاة والأئمة في المعروف. ومن أصول السنة المهمة السمع للولاة والأئمة، طاعتهم أوصى بها المختار، وإنهم تسلطوا أو جاروا. إذا أقاموا الشرع والصلاة لم يظهروا كفرا ولا افتئاتا. خاتمة في وجوب التمسك بالكتاب والسنة والرجوع عند الاختلاف إليهما، وما خالفهما فهو مردود. شرط قبول السعي أن يجتمعا، فيه إصابة وإخلاص معا، لله رب العرش لا سواه، موافق الشرع الذي ارتضاه. وكل ما خالف للوحيين فإنه رد بغير مين، وكل ما فيه الخلاف نصب فرده إليهما قد وجبا. فالدين إنما أتى بالنقل ليس بالأوهام وحدس العقل،
والحمد لله لها ختام، على النبي أحمد السلام. تمت بحمد الله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.